Salam alaikum, إذا نكملوا la série d'exercices في الدرس chimie les transformations chimiques s'effectuent dans les deux sens. On دوزو l'exercice 3. إذا في هاد لا série راه غادي تلقاو غير 3 exercices لأن خاصنا ندوزو للدرس الرابع اللي هو l'état d'équilibre d'un système chimique لأنه بحال الكمالة ديال هاد الدرس. عاد نزيدو نشوفو d'autres types d'exercices. On mélange un volume VA de solution de chromate de potassium. عطاونا la formule ديال هاد la solution de concentration CA. Et un volume VB de solution de nitrate d'argent. هو عطاونا la formule ديالو de concentration CB. يعني هنايا عندي un mélange de deux solutions. Alors on observe l'apparition d'un précipité rouge brique de chromate d'argent. يعني هذا هو le produit de cette réaction. هو هذا le précipité يعني واحد الراصب اللي كيترسب اللي la couleur ديالو هو rouge brique de chromate d'argent. Alors on filtre le mélange obtenu, on récupère le précipité. Après rinçage et séchage, on obtient une masse de 0,21 غرام. هذه هي اللي كتهمنا. يعني فاش غادي نلقاو هذا البريسيبيتي غادي نجبدوه مع هاد لا سوليسيون غادي نصفيوه غنغسلوه ونشفوه ونحسبوا لا ماس ديالو. اذا هذه هي اللي كتهمنا هي لا ماس ديال هذا لو برودوي دو سيت رياكسيون. Alors 1, déterminer les quantités d'ions d'argent et chromate dans l'état initial. Comment peut-on qualifier un tel mélange justifié? إذا هنا قبل ما نحسبوا هاد لي كونتيتي د ماتيير نحاولوا بعدا نكتبوا ليكواسيون دو لا رياكسيون واخا ما طلبوهاش منا ولكن من الاحسن نكتبوها لان غادي تساعدنا في بزاف د الحوايج. الوغ قلنا غادي نخلطوا هاد لي دو سوليوشن. الوغ كيل سون لي رياكتيف شكون اللي غادي يتفاعل؟ الوغ باش نعرفوا شكون هما لي رياكتيف غادي نرجعوا لو برودوي. يعني شنو لقينا في الاخر؟ لقينا واحد البريسيبيتي روج بريك دو كرومات دارجون يعني فيه لي زيون كرومات ولي زيون دارجون وبالتالي شكون اللي غادي يكون تفاعل؟ هما هاد لي زيون هادو وبالتالي هادو ما غاديش يكونوا تفاعلوا. اذا سو سون دي زيون سبيكتاتور. اذا نكتبوا لي زيون اللي غادي يتفاعلوا وبالتالي غادي يعطيونا هاد لو بريسيبيتي. هنايا غادي نديرو دو فلاش لان ما عارفينش لحد الان واش ايكواسيون توتال ولا ليميتي. الو غادي يعطينا هاد لو بريسيبيتي انا كتبته انطلاقا من هاد لو نو اللي عطاونا. دابا نشوف واش ليكواسيون ايكيليبري. الو هنا عندي دو شارج نيجاتيف هنا اون شارج بوزيتيف. الو il faut multiplier par 2 وبالتالي غادي يوليو لي هنايا دو زيليمون دارجون. في هاد لا فورمول ديال لو بريسيبيتي راه كاينه AG2. ندوزو دابا نحسبوا لي كونتيتي د ماتيير اللي طلبوا منا. يعني لا كونتيتي د ماتيير ديال لي زيون كرومات. الوغ عطاونا هنايا لا كونسونطراسيون ديال لا سوليوشن فين كاين هاد لي زيون هادو وعطاونا حتى لو فوليوم وبالتالي لا كونسونطراسيون ولا لا كونتيتي د ماتيير c'est la concentration fois le volume. كون عطاونا مثلا هذا كون احتاجينا هذا هو اللي نحسبوا له لا كونتيتي د ماتيير ما نساوش نضربوا هاد لا كونسونطراسيون هادي فوا 2 لان لا كونسونطراسيون افيكتيف ديال هاد لي زيون هادو راهما 2 فوا لا كونسونطراسيون ديال لا سوليوشن. اذا هنايا لو كوفيسيون سي 1 وبالتالي لا كونسونطراسيون ديال هاد لي زيون سي لا كونسونطراسيون دو لا سوليوشن. الوغ هنايا بالنسبه لي فالور يعني كنعوضوا نردو البال غير لو فوليوم نحولوه للتر يعني نضربوه في 10 على بيسونس موان 3 وكنلقاو لا كونتيتي د ماتيير انيسيال. ميم شوز بالنسبه لا كونتيتي د ماتيير انيسيال ديال لي زيون دارجون يعني عطينا لا كونسونطراسيون اي لو فوليوم نعوضو بلي فالور وغنلقاو هاد لي كونسونطراسيون اللي طلبوا منا. اذا انطلاقا من هاد لي فالور اللي لقينا شنو كنلاحظوا بان لا كونتيتي د ماتيير ديال AG+ هي 2 فوا لا كونتيتي د ماتيير ديال هاد لي زيون هادو وبالتالي الا قسمنا هاد لا كونتيتي د ماتيير هادي على هاد لو كويفيسيون اللي حداها كنلقاوها تيغال لا كونتيتي د ماتيير ديال AG+ على هاد لو كويفيسيون. اذا في هاد الحاله كنقول راه عندي واحد لو ميلونج ستوكيومتريك. دابا شنو كنقصدوا بهاد لو ميلونج ستوكيومتريك؟ كنرجعوا لهاد ليكواسيون فاش كيكون عندي هنايا لو كويفيسيون 1 وهنا 2 كنقصدوا بان الا خدينا باغ اكزومبل 1 مول من هاد لي زيون راه خاصنا ناخدو 2 مول. خدينا هنايا 2 مول هنا ناخدو 4 مول. يعني دائما هادي خاصها تكون دوبل ديال هاد لا كونتيتي هادي الا بغينا في يعني في لا فان دو لا رياكسيون ما يبقاوليش هاد لي رياكتيف هادو يعني يتسالاو بجوج ويتكون واحد لو برودوي. اذا في هاد الحاله فعلا راه عندنا هاد لا كونتيتي ديال هاد لي زيون هما دوبل ديال لا كونتيتي ديال هاد لي زيون بالتالي كنقولوا راه عندي واحد لو ميلونج ستوكيومتريك. De calculer l'avancement maximal de la réaction. يعني باش نحسبوا l'avancement maximal بحال اللي كنفترضوا بان هاد لا رياكسيون توتال. اذا الا كانت توتال شكون اللي غادي يتسالى الاول؟ اذا هنا قلنا راه عندي ميلون ستوكيومتريك يعني راه غادي يتسالاو في مره وبالتالي باش نحسب
هاد لافونسمون ماكسيمال راه هو لا كونتيتي دو ماتيير ديال هاد لو رياكتيف ولا لا كونتيتي دو ماتيير ديال هاد لو رياكتيف ديفيزي بار هاد لو كوفيسيون ستوكيومتريك. يعني اكس ماكس راه هي هاد لا كونتيتي هادي، وبالتالي كنحسبوا كنلقاو اكس ماكس سي ايغال 1 fois 10 à la puissance moins 3 mol. Alors 3, déterminer le taux d'avancement final de la réaction conclure. كنعرفوا بان لو تو دافونسمون فينال est égal x final divisé par x max. بالنسبه ل x max راه ديجا حددنا لا فالور ديالها، بقى لنا دابا نحسبوا شحال هي x فينال. اذا الا بغينا نحددوا x فينال غادي نرجعوا لو طابلو دافونسمون، يعني واخا ما يطلبوش منكم انكم ترسموه غير رسموه عندكم دغيا، لان غادي يسهل عليكم تفهموا منين غادي تجبدوا x فينال. اذا الا رسمنا هنايا لو طابلو دافونسمون غادي يمشي نيشان ليطا فينال. الوغ الا بغينا نحسبوا x فينال راه هو لا كونتيتي دو ماتيير ديال هاد لو برودوي. اذا حنا عطاونا لا ماس ديال هاد لو برودوي، بالتالي نقد نحدد لا كونتيتي دو ماتيير. اذا لا كونتيتي دو ماتيير سي لا ماس ديفيزي بار لا ماس مولير. بالنسبه لا ماس مولير راه ما عطاوناش ديال هاد لو كومبوزي كامل، يعني ديال هاد لا موليكول، ما عطاونا لي ماس مولير ديال لي زاتوم، وبالتالي الا بغينا نحسبوا لا ماس مولير ديال لا موليكول راه غادي نجمعوا لا سوم دي ماس مولير ديال لي زاتوم مناش كتكون لا موليكول. اي دو فوا لا ماس مولير ديال لاتوم دارجون بلس لا ماس مولير ديال لاتوم دو كروم بلس 4 فوا لا ماس مولير ديال لاتوم دوكسيجين. بالنسبه لا ماس راه عطاوها لنا سي 0.21 غرام. اذا كنحسبوا كنلقاو هاد لا كونتيتي دو ماتيير ديال هاد لو برودوي ديال هاد لو بريسيبيتي سي 6.33 fois 10 à la puissance moins 4 mol. وبالتالي كتمثل هاد لا فالور هادي، يعني كتمثل لنا لافونسمون فينال. اذا عندنا دابا اكس فينال، عندنا اكس ماكسيمال، وبالتالي نقدروا نحسبوا لو تو دافونسمون فينال. اذا غادي نقسموا اكس فينال ديفيزي بار اكس ماكس غنلقاو لا فالور. اذا نعبروا عليها بالبورسونتاج سي 63.3%. اذا من بعد قالوا لنا كونكلور. اذا انطلاقا من هاد لا فالور اللي لقينا شنو نقدروا نستنتجوا؟ اذا هاد لو تو دافونسمون فينال ما واصلش ل 100%، وبالتالي راه ما عنديش واحد لا رياكسيون توتال، ما عندنا واحد لا رياكسيون ليميتي. كات ديتيرميني لا كومبوزيسيون كونتيتي دو ماتيير دو سيستيم دون ليتا فينال. يعني نقولوا في ليتا فينال شنو غيبقى عندي في هاد لو ميلونج. اذا قلنا بان راه عندنا واحد لا رياكسيون ليميتي، وبالتالي ما غادي تسالى حتى واحد من هاد لي رياكتيف، يعني في ليتا فينال راه غادي نلقاو لو برودوي او لي رياكتيف. اذا نحسبوا لي كونتيتي دو ماتيير ديالهم. بالنسبه لا كونتيتي دو ماتيير ديال لي زيون كرومات الوغ في ليتا فينال هي هادي. اذا داكشي اش قلت لكم هاد لو طابلو دافونسمون راه كينفعكم بزاف. اذا لا كونتيتي دو ماتيير في ليتا فينال هي لا كونتيتي دو ماتيير في ليتا انيسيال موان اكس فينال. لا كونتيتي دو ماتيير في ليتا انيسيال ديجا حددناها، اكس فينال عندنا لا فالور ديالها. اذا غادي نحسبوا غادي نلقاو شحال لا كونتيتي دو ماتيير في ليتا فينال، يعني راه ما تسالاش مازال كاين في لو ميلونج. بالنسبه لا كونتيتي دو ماتيير ديال لي زيون دارجون نفس الشيء، هي لا كونتيتي دو ماتيير انيسيال موان 2. اذا هنا ما نساوش هاد 2 موان 2 فوا اكس فينال. اذا عندنا لا كونتيتي دو ماتيير في ليتا انيسيال اكس فينال، كنعوضوا كنلقاو شحال لا كونتيتي دو ماتيير في ليتا فينال. وبالنسبه لا كونتيتي دو ماتيير ديال لو برودوي راه هي اكس فينال، يعني راه ديجا حددناها.